كيفاش ينجم منشط يعمل حلقة واحدة ويمشي؟ نعمل نجم، علاش؟ باش bien sûr ينجم. شوف، راهو كي تبدا ما فماش معناتها une crédibilité، minimum تاع crédibilité، minimum تاع minimum، خاطر كي نتكلم يقولوا سوسن تطلب برشا فلوس، سوسن تحب ندرج. لا، من minimum فما contrat، فما مفاهمه تفاهمنا عليها، فما un style باش نمشيو فيه. Donc oui، tu t'engages على خاطر ما عندكش حل اخر اذا كنت تحب تخدم. يقول لك كان برنامج ما عجبكش كنت نجم من الاول ما تخدموش carrément. لا، هو ما كانش الاتفاق كان justement معناتها انا باش نبدلوا، باش نطلعوا حاجات، باش ندخلوا agenda culturel، باش نخدموا اكثر على la scène culturelle، على les événements culturels نتاعنا، معناتها باش نبدلوا. ولا هربت carrément؟ لا، نعتبر روحي ما عجبها، ما مشيت على روحي، ما هربتش. انا ما نهربش، معناها ما نهربش، تعرفني معناها ونقول كي ما نمشيش نقول، وكي ما نرفض نقول علاش رفضت، وما عنديش ما j'ai pas de tabou ni de complexe معناها فيها الحكايه، على خاطر اذا ما تجربش. احنا راهو قطاع livré à lui-même، راهو امين يمكن الناس تتخيلنا نخدموا في المستويين وعندنا des contrats وعندنا des agents وعندنا قانون وعندنا النقابة وعندنا شيء، معناها ما هو هاويين، هو معناتها هواية احنا نعملوا فيها هذا الكل. وفهمت. صارت لك سوسن تقلبت مرات ولا؟ Bien sûr، bien sûr، et comment، et comment. تحية لا لا لا. لا، نسمي. لا والله لا، فما والله ساعات راهو ساعات تبدا الخدمه، لا فما، لي فما نحبش نقول تقلب. ما نحبش ال buzz. خاطر كي والله رزقوا في كي نقول قلبوني معناتها انا باش نقطع الامل اللي هو باش يخلصوني. عندي امل اللي هو باش يخلصوني. عندك امل باش. عندي اذاعة نسالها هي. اذاعه. نسالها، ما نعرف اللي فما. عرفتها شكون. فما معروفة هي، فما خدمت برشا ممثلين. عرفتها شكون. ومازلنا ما خلصناش، donc bon، en même temps ما فيهاش الحكايه. الشيء اللي نخدم فيه. لا لا، امورك. ما فيهاش. نفهم انا شو قلت ايه. قال لك ايه، قال لك. ما ريت، ما نعرفش، ما لا لا، باهي امورنا بالكدا. ما نعرفش ما. يا ودي امورنا ما. الرئيس ما خلصناش، حتى حد ما خلص، لا احنا لا المنتج لا الممثلين لا حتى حد ما خلصناش. فما صعوبة في الصرف. لحظة عم حسن بالله، خلينا نسمع بعض. كان تلم الفلوس اللي يقلبوك فيهم معناتها carrière ك الكل. عندي مسرحية زاد نحب من عنده 13 مليون. تعمل تلفزه قدامنا هنا في الفجر. كانت تلم فلوسك المقلوبة فيهم الكل. نحل تلفزه. والله. ما نحل تلفزه. لا bon، c'est vrai يمكن ما نوصلوش باش نعملوا، mais au moins تشري كرهبه محترمه. والله لا، مش حكايه. ريت مصر يخدم يعمل 20 سنة، 15 سنة carrière، مصري يعمل 25 سنة carrière، يدخل coproducteur. يدخل coproducteur، هو يحمي روحه، يحمي حقوقه، il est plus معناتها موجود في راكز في ال projet، وينجم هو بيدو يكون سبب اسطى des techniciens باش يطلعوا جدد، وجوه جدد. فاحنا ما عندكش كيفاش تحل جوانحك، معناها ما تنجمش تكبر، ما تكبرش، تقعد تتعاود. مثلا انت والياس اليوم اصدقاء، تنجم تدخلوا في برنامج مع بعضكم، نشطوا مع بعضكم انت والياس؟ مش كيف كيف. نشطوا برنامج، انا ما نحبش التنشيط برشا، ماك تعرفني يا امين، انا نحب. انت بديت حبيت من الاول. من الاول chroniqueuse، oui peut-être، خاطر chronique ديما اخف. بديت في بداياتها. اما انا ما نعرفش ما. في كانال وقتها. وبعد قناه. في كانال هوريزون، في كانال 21 زاد خدمنا. قدمنا سهريه انا. وياها حفلة. ومن بعد في نسمه كانت معناتها الترشيقه زاد كيف كيف. في نسمه oui، جات période خاطر خدمنا، on s'est basé خاطر على le concept اللي هو le grand journal، donc on s'est basé عليه. L'équipe زاد راهو c'est une équipe derrière. معناها انا كيف نرجع نحكي انا والاولاد d'ailleurs، قلت لهم فكوني من نسمه، راهو عندها 14 سنه، معناتها الحكاية اللي تحكيوا اللي فيها. وكي نقول مش حكاية انا كبرت ولا الوقت، les conditions ريتهم، نحب نقول للعباد راهو ريت les conditions اللي تشوفوا فيهم في البلاد الكلها، راهو حتى احنا رانا on est touchés par les mêmes choses. En tout cas محليك، والزمن لم يؤثر عليك بتاتا. يعيشك. معناتها كيما نذكرك من النهار الاول في موزايك، نذكرك لليوم، ما زلت نفس سوسن اللي نعرفها من النهار الاول حتى اليوم. يمين نفس يمين. لا، juste الشيب. والله. بشيب. كل هاسكي خرجت. اي كل هاسكي، عايشك. يمين، انا اول مرة قبل سوسن، محليها vraiment، j'étais هكا يبيت والله، محليها، معناتها tu donnes envie de l'écouter. قاعدة نغزر لها شيخه، une grande découverte. عايشك حنان، merci beaucoup. وان شاء الله. ébahie معناها مندهشه. Ébahie معناها hébété. Hébété. عرفت، il va rebondir. Hébété، يعرف hébété. Vas-y. انت الفاز. الفازة قصيت عليك، الفازة اللي صارت توا. هاني قصت عليك، هاني قصت عليك. والله يا امين، الفازة اللي صارت توا، ال centrage ولا تعرف والله كان فما saison اخرى، متاكد ما حكاوا لي الادارة تاع شنو؟ تاع Jeu dit tout، اكدوا لي الادارة، قالوا لي بحول الله معناها هذا الموسم قبل الاخير بقعتها معانا سوسن. حبيت نقول جمله، فرحانة برشا اللي معانا اليوم في البلاتو ممثلة من الحجم الثقيل بالحق كيما سوسن معالج، راهي على مر ال période اللي خدمتها، الادوار اللي خدمتهم، المسلسلات، المسرحيات، les sitcoms، معناها normalement نكونوا خسارة انه ما نراوهاش برشا، ومكسب لكل مخرج يعيط لها، وكفاءة تعطيك ك animatrice وتعطيك ك chroniqueuse وتعطيك كممثله. في الدراما والكوميديا زوز مع بعض. عايشك، صوت مزيان بالحق. on est fiers اللي عندنا وحده اسمها سوسن معالج. merci beaucoup، يعيشك. عندك ما تزيد على عايشك. على.